فراح اقرا قصيدة اول شيء، راح نحكي عنها. وحقيقة هي ما مرة وياي. لعد. هي مرت ببنيه تعرفت عليها عن طريق الصدفه، تداوم بالمستنصريه، جامعه المستنصريه، جامعه المستنصريه، والبنية عاشت قصة حب ويا انسان تحبه وقصة حب عظيمه. شلون؟ يعني اني تاثرت كلش بها، حتى بالجامعة يحجون بهذه العلاقة الحلوة الودية اللي ما بينهم. اكيد كل قصة حب تتوج بالزواج. هذا شيء معروف اذا كان حب طاهر. بوجود الظروف ساعدت مرات الظروف. بالضبط، ولكن الظروف ما ساعدتهم. هم اتفقوا على كل شيء ولكن شغله واحدة ما اتفقوا عليها، نسوا انه هي من طائفة وهو من طائفة اخرى. اها، حلو. فمن راح وتقدم للبنيه طلعت هي من طائفة وهو من طائفة اخرى. فاهلها ما قبلوا ينطوه، ومن سمعوا اهله قفلوا بعد اكثر. وهم كانوا الضحية. اي، فتخابرني وتبكي تقول انه احنا شنو ذنبنا؟ ليش؟ احنا من حبينا بعض انا ما فكرت انت من اي طائفة، انا ما اعرفك، يعني الحب. طبعا أنا المشكلة مو بس يمكن ويا هالبنيه، مجتمعنا يعني. سائدة للاسف. للاسف هواي علاقات يعني ما توجت بالزواج للاسف. بسبب اي. فتاثرت رائد عن الموضوع وخابرتني البنية تبكي بحرقه، يعني ما اقدر اوصف احساسها لك انه ايش قد هي متاذيه وش قد تعبانة من هذا الموضوع، فكتبت لها قصيدة. وهذه القصيدة انا معتزه بيها حقيقة وما شيء قاريتها. حلو، شيء حلو. فاذا تحب نسمعها. اكيد. يلا. اكيد. طبعا لسان حال البنية. بس انا احسها مالتك وعيونك غورقت. لا، أنا حساسة. والله. الحمد لله. البنية تجاوب اهلها واهلها بنفس الوقت، لان اثنينهم اعترضوا، والسبب انه هي من طائفة وهو من طائفة اخرى. تقول له: احبك اي احبك، احبك اي احبك، بس هلي يرفضون وانا بذمة هلي مو كيفي حتى اختار. ثار بيننا على المذهب يقولون، وحبيب من الحبيب شلون ياخذ ثار؟ الله. يكبر شوقنا، يكبر شوقنا وبعيوننا الصغرون، صغير عقولكم وجروح بينا كبار. راودنا العشق، راودنا العشق، لكن هل يقدون ثوب جروحنا وطشة وملح الاسرار. الما هز العشق لا يقول خيطيحون، الما هز العشق ليه يقول خيطيحون؟ لا يقول خيطيحون، غير المحترق ما حد يوصف النار. الله. تبكينا الجروح، تبكينا الجروح وغيرنا يضحكون، وندور للهجر اني وحبيبي عذار. ملينا خدودنا بدمعاتنا ويدرون دمعات الضعيف سلاحه من ينهار. يا دمع ايش كثر يراد اجيب عيون. الله الله الله. وك يا دمع ايش كثر يراد اجيب عيون، وصور ولف على جفني وغيبته البسمار. مؤمن شوقنا، مؤمن شوقنا وبفراقنا تكفرون، ونسج خيط الهجر عنول في باب الدار. يا دمع الهضيمة، يا دمع الهضيمة ايش قد كحل ذليت، المدينة تنهجر شو تسوي بالمختار؟ يا دمع الهضيمة ايش قد كحل ذليت، المدينة تنهجر شو تسوي بالمختار؟ حلمنا، حلمنا بزفة نفرح وانتم تفرحون، حلمنا بزفة نفرح وانتم تفرحون، ما ندري بشرعكم ننحسب كفار. الله. حرمتونا، حرمتونا بشرع من وانتم تصلون. الكبر مو بالعمر، نحتاج كبر افكار. هاي مقصوده حيل. الكبر مو بالعمر، نحتاج كبر افكار. بذمتكم حلمنا بالغلط مدفون، الله. وخذينا جروحنا من اغلاطكم تذكار. عمر، عمر واحنا نتحاسب ما صفينا، او هدم فكرة اللي ضدنا. ما صفينا. ما صفينا انا والفعل زفه. ما صفينا. ما صفينا ونوينا نموت حتى نظل سوية. يا سلام. يا. السلام عليك. احسنت الشهوده. الله يسلمك. القصة مؤثرة وترجمتها بالقصيدة كلش حلوه. يا رب مجتمعنا يتخلص من هالافكار وان شاء الله ويرجعون ينجمعون. اكيد. الله يلهمهم الصبر. أكيد.